مين اللي قال إن 40 يعني كبرت خلاص؟ بالعكس، ده السن اللي بيبدأ فيه نضجك الحقيقي، والوقت اللي جسمك محتاج منك فيه تقدير واهتمام أكتر من أي وقت تاني. تغيرات هرموناتك في المرحلة دي مش معناها إنك بقيتي فريسة سهلة للأمراض، دي مجرد مرحلة انتقالية جديدة، وعلشان تعديها بصحة ونشاط محتاجة تفهمي جسمك صح وتتعاملي معاه بوعي. علشان كده بقدملك النهاردة دليل لكل سيدة بعد 40. 1. افهمي لغة جسمك. تغير مستويات الاستروجين ممكن يعمل شوية هبات ساخنة، تقلبات مزاج، أو تغير في النوم. دي مش أمراض، دي إشارات من جسمك بيقولك فيها اهتمي بيه شوية زيادة. 2. التغذية الذكية مش الحرمان. جسمك محتاج عناصر تدعمه، ركزي على الكالسيوم والفيتامين دي لحماية العظام ومضادات الأكسدة للبشرة والحيوية، والأهم تبديل الدقيق الأبيض بالبدايل الصحية والحبوب الكاملة زي الشعير والقمح الكامل عشان تحافظي على النشاط الحركي. 3. الحركة بركة وشباب. مفيش حاجة اسمها معنتش قادرة. المشي السريع لمدة 30 دقيقة يوميا بيجدد طاقة جسمك وتفرز هرمونات السعادة وبيحمي قلبك وعظامك. 4. الفحوصات الدورية. اطمني على نفسك بانتظام، فحص صورة الدم الكاملة، قياس الضغط والسكر والكوليسترول، وما تنسيش الفحوصات الدورية الخاصة بالمرأة. الوقاية دايما خير من العلاج. 5. صحتك النفسية هي الأساس. التوتر والضغط العصبي هما العدو الأول لهرموناتك وصحتك في السن ده. دوري على الحاجات اللي بتساعدك، خدي وقتك الخاص بيكي تريحي به بالك، وافتكري دايما إن هدوءك النفسي هو اللي بينور وشك وبيدي جسمك طاقة. ينبوع شبابك الحقيقي بيبدأ من وعيك واهتمامك بنفسك. جسمك مش ضدك، جسمك محتاج بس إنك تصاحبيه وتفهميه.